احنا هلا بهذه الجلسه راح يكون في عندنا شهادات حيه. كل ما بنحكي عن شهادات حيه نخجل. نخجل من اهل اسير، نخجل من اهل شهيد. لولاهم انتم كلكم مش بهذا الغرفه. لولا الشهداء، لولا الاسرى، ولا حدا منا على هذه الارض. احنا بنخجل منهم، طلعنا منهم يجوا اليوم. مشكورين ومشكورات انكم جيتوا انتم اليوم، وبدنا نسمعكم. لكم الحريه. ايش بدكم تحكوا؟ عن ايش بدكم تحكوا؟ واحنا كلنا لما بنحكي دقيقة صمت عن الشهداء ما بدهم دقيقة صمت، بدهم أكثر من هيك، عيب. ولما بنحكي عن الأسرى والشهداء هم قضيتنا، هم احنا، هم اللي فينا، رحنا بالسجن ورحنا اللي راح. بحب بس أطلب من السيد أحمد مناصرة، عمه للأسير المعتقل الطفل أحمد مناصرة، إذا بيتفضل معنا على الطاولة. إسراء جعبيس، إذا تتفضل منى جعبيس اللي هي أختها ممكن تيجي على المنصة، على المنصة. والأخت سمر الخالي، أخت الشهيد ليث الخالي. ما كانش سهل انه احنا ندعيكم اليوم معنا، لانه في فتره فيها بالاحترام الالم اللي انتم بتمروا فيه، وبين انه هذا الالم وهذه التجارب نعمل منها قضيه. بكل تواضع وبكل احترام لوجودكم معنا، بنحبنا نسمع منكم احاسيسكم، تجاربكم، مطالبكم من اي حدا انتوا عم تعملوا هذا النشاط. ويمكن كلمة شكر انكم وافقتوا تيجوا اليوم يمكن قليلة، وبتمنى انه الشكر الحقيقي يكون فعلا لما تتحرك كل الاسرى وتتبيض كل السجون، ويكون في عدالة لقضيتنا اللي هي السبب الاساسي لشهدائنا لاسرانا. تفضل سيد احمد. في البداية أنا بحب أشكر المنتدى على دعوتنا لهذه الجلسة. بعتقد أنها مكملة للفعاليات الأخرى لمساندة أبنائنا، سواء الأسرى أو الأطفال المستضعفين في المعتقلات الصهيونية، أو جثامين شهدائنا اللي موجودة في الثلاجات، اللي كان المفروض أنها تكون في مكانها الطبيعي والوضع الطبيعي لتكريم هؤلاء الشهداء اللي قدموا أغلى ما يملكون من أجل هذا الوطن. اللي بحب أحكي إنه قضيتنا قضية وجود احتلال قبيح، احتلال همجي على مدار 67 عام، اللي كل إنسان فينا عانى، سواء في داخل الوطن وحتى اللي في خارج الوطن، اللي لحد اليوم كثير منهم ما بيحملوا أي هوية ولا بيحملوا شيء يمثلهم، اللي هم إخواننا اللاجئين في الدول العربية والغربية. هذا الاحتلال اللي إذا كان في شخص لازم يتحاكم، هو هذا الاحتلال مش أبنائنا. أبنائنا في كل شرائع العالم مقاومة الاحتلال حق شرعي مشروع، والاحتلال نفسه هو غير مشروع. ابننا حسن الله يرحمه الشهيد يوم ما استشهد كان عمره 15 عام بالضبط تقريبا، بزيد عليهم 3 أيام. في حالة طبيعية في أي مجتمع طبيعي هذا يعتبر طفل،
إلا في نظر الاحتلال الإسرائيلي يعتبر هذا الإنسان مجرم ويستحق القتل. كذلك أحمد اللي موجود الآن في قبضة الاحتلال وينتظر محاكمته على أنه قاوم هذا الاحتلال. وشقيق الشهيد حسن اللي أخذ من البيت واعتقل وتم تكسير أضلاعه أمام العديد من الحضور، ويتم محاكمته الآن على مهاجمة أحد الجنود ومحاولة خطف سلاحه، وهذه التهمة عارية عن الصحيح عن الصحة ما في منها. شعورنا كعائلة يعني كأي عائلة فلسطينية ما بيختلف عن شعور أي عائلة أولادها تعرضوا للقتل والقمع وللاعتقال. شعور كره للاحتلال كل مؤسساته، شعور غضب على المجتمع الدولي اللي بيسمح لهذا الاحتلال انه يستمر حتى اليوم. يعني كمان شوي بصير له قرن من الزمان، وبالعكس المجتمع الدولي مش مناهض للاحتلال، بالعكس داعم له بثبوته على جرائمه في اراضينا وضد ابنائنا وضدنا كشعب فلسطيني. هذا الاحتلال بتزيد غطرسته كل ما يشوف هذه المجتمعات وهذه المؤسسات الدولية ما بتتعامل معاه حسب اللازم. هذا الاحتلال قبل في المجتمع الدولي بشروط مثل أي دولة تنشأ، في معاهدات ومواثيق توقع عليها. مش دولة في العالم غير ملتزمة بهاي المعاهدات والمواثيق غير هذا الاحتلال. هذا الاحتلال هو الوحيد اللي بيتجاوز كل هاي المعاهدات ويضربها بعرض الحائط. فالمطلوب من المجتمع الدولي المؤسسات الدولية سواء مؤسسات حقوق الإنسان أو المؤسسات في مجالات أخرى إنها تسعى لإنهاء هذا الاحتلال وما تدعمه بثبوتها على جرائمه في حقنا. اللي بدي أكد عليه إنهم هذول الأطفال هم وغيرهم كل واحد فيهم تعرض للتنكيل أو تعرض للقتل أو للاعتقال، المفروض إنه يعيش حياته طبيعية كطفل يلهو مثل باقي أطفال العالم، يكون دوره على مقاعد الدراسة. إحنا ما بنحدد إنهم هذول الأطفال يكونوا كمان في الساحة بالشكل اللي بيصير في الأيام هاي، لكن إيش اللي بدفعهم لهيك شيء؟ هذول يعني عندهم أحاسيس ومشاعر، بشوفوا اللي بيصير في وطنهم، بشوفوا اللي بيصير ضد أمهاتهم، بشوفوا اللي بيصير ضد أقصاهم، بشوفوا المستعمرات اللي تبنى. يعني المستعمرات بالزيادة ما بتبعد عن بيتنا حوالي 3 دقائق مشي. هذه المستعمرة أقيمت على أراضي أهالي بيت حنينة وعلى أراضي قرية حزمة بدون أي وجه حق. يعني تم زرع ملصقات في الأراضي هاي إنه خلال شهرين يحق لك إنك، أنا بتذكر هذا الحكي لأني قرأتها، خلال شهرين يحق لك التعويض عن هاي الأرض. فأنت كيف بدك تفرض علي إنك بديش أبيع أرضي؟ ليه بدك تنتزعها مني؟ فانتزعوها بحكم غاشم، يعني ما لهم أي وجه حق الانتزاع، إضافة إلى المستعمرات الأخرى القائمة. يعني مشكلتنا الأساسية هي وجود الاحتلال، مش مشكلة مقاومتنا لأولادنا للاحتلال. مرة ثانية أنا بشكر المنتدى لاستضافتنا في هاي الجلسة وهي الورشة وإعطانا الفرصة أن نتحدث عن أبنائنا. وما بدي أطيل عليكم، يعني موضوع أحمد حكينا فيه كثير في وسائل الإعلام والكل شاهد اللي صار معه. موضوع حسن لم يذكر تقريبا بالمستوى اللي ظهر فيه أحمد، وأحمد نفسه يعني مثل أي طفل وكثير من أطفالنا تعرضوا للتنكيل، تعرض له أحمد وصلت فيهم للشهادة، مش إنهم ينجرحوا ويداووا. في منهم كثير استشهدوا لكن ما كان في هناك كاميرا تصورهم وتظهر بشاعة هذا الاحتلال. كان نموذج حي سواء أحمد أو غيره من الأطفال اللي تم تصويرهم. وفي كثير كمان في كثير مقاطع فيديو نشرت على وسائل الإعلام كثيرة تظهر حقارة هذا الاحتلال في تعامل مع أطفال. كثير نسمع أنهم اعتقلوا شخص أو فتاة أو امرأة أو رجل على تحريض ضد الاحتلال، بكون كاتب جملة على الفيسبوك هذا شهيد وهذا الله يرحمه هيك، لكن ما بشوفوا نتنياهو وجماعته من
من أعضاء الكنيسة، من ناس حقوقيين، من قيادات المستوطنين وناس عاديين، ايش بيكونوا يعلقوا على الفيسبوك؟ هذا لا يعتبر تحريض في نظر. التحريض هو ما يصدر من شخص عادي بيحكي مثلا الله يرحمه شهيد، هذا يعتبر تحريض. يعني اكبر مثل محامي احمد اللي هو الاستاذ طارق برغوث تم اعتقاله عشان يكتب عن واحد انه شهيد، فهذا يعني يعتبر تحريض في نظر القانون الاسرائيلي. حابب استغل يعني لو تسمحوا لي بكلمتين موضوع يعني استضفتونا كمان في قضيه احكي فيها غير موضوع الاطفال هذول في ممارسه العنف ضد النساء المقدسيات. هذا العنف الممنهج من الاحتلال الاسرائيلي باسم الطب. كثير من النساء، مش كثير، معظم نسائنا الحوامل اللي بتوجهوا للمراكز الطبيه، هذا موضوع حابب احكي فيه لانه يعني انا تعرضت له شخصي. زوجتي يعني كانت الموضوع، وكثير من النساء اللي بعرفهم من اللي حوالينا كان في عليهم ضغط. هذا يعتبر ارهاب نفسي ضد هذول النساء. كل مرة توصل لهي المراكز على اساس انه تعمل الفحوصات اللازمه، سبحان الله بيطلع في بطنها اما جنين معاق او بيطلع في بطنها طفل منقولي او بيطلع في بطنها، يعني بيحاولوا يضغطوا على هذول النساء انهم يجهضوا اللي بيشيلوه في بطنهم. وهذا نوع من ممارسه الارهاب النفسي على هؤلاء النساء، وحرب ايش بيسموها يعني انه ديموغرافيه اللي هم اعلنوا عنها من قبل سنوات عده ومارسوها بهذا الاسلوب. بعرف يعني حالات شخصيه، حالات محدده يعني تم بلاغهم انه الطفل اللي بتحمله في بطن هاي المراه طفل منقولي، وخضعت لنفس الفحوصات في رام الله طلع انه الطفل الحمد لله سليم، وولدت وطفلها سليم. وانا من ضمن ابني الاصغر من ضمن هذول الاطفال اللي كان حكوا لنا انه لما لو بيجي الطفل منقولي احمد ربه، يعني وضعه راح يكون اسوء من الطفل المنقولي. راح يجي الطفل بسموه نباتي ما بيعرف امه ولا بيعرف ابوه، والحمد لله هي وبلده بيجري وبروح بيجي ولا احلى منه. فهاي قضيه بعرفش المفروض المنتدى او المؤسسات اللي بتقدر توصل تشتغل هذا الموضوع تعمل دراسه وتاخذ شهادات حيه من هؤلاء النساء. يعني لو قعدوا كتاب المركز الطبي في الشيخ جراح اللي هم طبعا هذول اللي بيعطوهم هذه التعليمات بالاجهاض، فريق طبي صهيوني، هذا عمله. هم بسموهم واحد منهم مسمينها دكتوره اخصائيه علم وراثه، وفي منهم يعني بعرف لهم مسميات عده. كل واحد تدخل عندهم جوا تطلع تبكي انه الطفل اللي بتحمله في بطنها في مشكله هذا الطفل. مره ثانيه بشكر استضافتكم لنا في هذا المنتدى، وبامل ان شاء الله انه في العام القادم لجلستكم هاي او ورشتكم هاي تكون فلسطين محررت واخذنا حقوقنا من انتزعناها من هذا الاحتلال. شكرا لكم مره ثانيه. شكرا لك. واخر نقطه الحرب الديموغرافيه اللي عم يتم تركيزها بالقدس فعلا لازم قضيه احنا نكون في متابعتها وناخذها بجديه. نسمع منى اللي هي اخت اسراء العبيس. تفضلي. والسلام عليكم. أنا كنت محضرة حكي بدي أحكي صراحة، بحاول إني أنا أكتب مشان أنا ما أتثبتش وما أحكيش أو أحكي بشكل مرتب، بس بدي أسكر الدفتر وبدي أحكي عن الألم هيك أحسن. إحنا من شهرين ومن قبل كثير إحنا شعب أصلا متألم تعبان، وأنا واحدة من الناس اللي بالعائلة عندنا كنت أحاول إني أكون مصدر قوة لأهلي لأمي لأولادي للكل. فما بعرف مجرد ما قعدت هون وكأنه شريط عماله يمشي. الألم مش بس ألم لمخ، الألم للشعب كامل حاله. لما طفلة صغيرة مرة طفلة عمرها 12 سنة 16 سنة آسفة كانت تروحها من المدرسة، مجرد مرورها من الشارع يطلقوا عليها النار. 12 رصاصة اغتالوا عليها مجموعة من قوات الاحتلال، بحوطوها وبيطلقوا عليها النار على أساس إنها هي بتشكل عليهم خطر. طفلة صغيرة
لا لها بالحياة غير انها تلعب وتتعلم. بدها تشكل عليهم خطر. أطلقوا عليها النار بإيدها الشمال أخذوها معتقل. أعتقد إنه هذا كله شنو قدويات البنت اللي كانت مروحة من الجامعة ايش ذنبها انه بدها تحافظ على حجابها. هذا حقها بدها تحافظ على حجابها، ما بدهاش حدا يقرب عليه. مجرد انها مسلمة عربية متحجبة شال عنها الحجاب وقبل هيك رشها بالغاز بأي حق. أطلقوا عليها رصاص وأخذوها أسيرة. هذا وجههم. إسراء 31 سنة أختي. إسراء بمعرفتي فيها إسراء بني آدمة بالنسبة لي ما فيش غيرها، لأنه إسراء إنسانة بكل معنى الكلمة. إنسانة بتحب الحياة مثل ما كلنا إحنا بنحب الحياة. إحنا بدنا نعيش، بدنا نتعلم، بدنا ندرس، بدنا نعيش أولادنا منيح. بدنا إسراء كانت بتدرس سنة أولى بالجامعة تربية خاصة، وكانت طالعة في هذاك اليوم لأنها مرأة عاملة، كانت طالعة من منطقة أريحة على القدس من شان شغلها عملها. حصل معها حادث طرق يبعد عن الحاجز 500 متر. 500 متر عن الحاجز كان يبعد الحادث. احترقت إسراء داخل السيارة. الشرطي اللي بيدعو سلطات الاحتلال إنه هي حاولت تقتله كان واقف قرب جنب السيارة، بجانب السيارة، وما ساعدهاش. إسراء كانت جوا السيارة، بالإضافة إنه سكر على إيدها الشمال، ومما أدى لإسراء بكسور في إيدها الشمال. وبعد السؤال عرفنا إنه إسراء عندها ضرر بكتفها الأيمن. إسراء عندها حروق من الدرجة الأولى للدرجة الثالثة. سألت طبيبة شرعية هي عندنا بالعيلة، فقلت لها لو نفترض إنه الحروق من الدرجة الثالثة تكون موجودة بالكتف الأيمن، هل هذا بسبب عطل بالمفصل؟ فقالت لا، إلا إذا المصاب تعرض لضرر. فهذا بدل إنه إسراء تعرضت لتحقيق ميداني، وهذا ممنوع الولي. صدقوني صعب إنه البني آدم يحكي عنها. كثير شغلات البني آدم بيعرفها عن حاله لما بيعيش في العالم. إحنا عشنا عن العالم وما زلنا عايشين فيه، لأنه إحنا قبل بيومين كنا أنا وإسراء نطلق التلفزيون ونبكي على الناس. أهل مرة بلا شروق، نعم بدنا نشوفهم، بس مش قادرين حتى إنه نشوفهم. حتى المجرم ما بيعملوه بالطريقة هاي، فما بالكم إنه بني آدم مظلوم. احنا بنطالب أبنائنا إنه نشوفها. مثل ما إما لما كان بدها تشوفها، وإما لشروق بدها تشوفها، وإحنا بدنا نشوفها. إحنا صفينا كذابين بنكذب على ابنها إنه ماما منيحة عملت حادث طريق، ما حكينا له إنه أمك صار معاها إنه اتهموها بإنها هي بدها تفجر. مين بدها تفجر؟
وما راح مين بدها تقتل، حتى لو فعلا كانت حامل سكين ما راح. شو الأذى اللي ممكن بنت باعتبار عصفور بدها تقتل؟ مش فاهمة. وكذلك الأمر شروط. احنا جوا على البيت عندنا أخذوا مقاساتنا، احنا 4 عائلات في البيت، وعلى بيت أهل الأمر كمان الأهل شروط. هددونا بالهدد إنهم يهربونا بيوتنا كفرد عقاب جماعي. هل هذه من أعداء الإنسانية؟ أبوها لما راح فقد عمله، وأنا بشتغل مسؤولة ومشرفة بمؤسسة بالقصبة كمان. أنا عمالي بخسر في عملي. ليش؟ كفرد عقاب جماعي غير الاعتقالات اللي احنا تعرضنا لها، مثل أخوها لشروق اعتقلوه لمجرد اعتراضهم، اعتقلوه 6 شهور. بأي حق؟ بأي حق؟ حق إنسانية ولا هل في الإنسانية هذا الشيء؟ أنا كل مرة عمالي بطلع على التلفزيون، آسفة بس مش قادرة. كل مرة بطلع عليها وكل مرة ببكي على هذا البلد، بس كل مرة بطلع عليها. في إنسانية في الدنيا وفي بشر أو في مفهوم اسمه إنسان. وإذا كان في إنسان في إنسانية. أسفة على الكلام المرتب اللي كنت حاول إني أنا بدي أقرأه وأحفظ فيه، بس أعتقد إنه مش بس حالي وحال أهلي وحال أختي اللي مرمية بالمستشفى اللي بكتفوا بس إنهم خلوها تنقل كمان كلمة أطول ما تشوف. شوفي حالك، أهلك بدهم مشيك. أعتقد إنه هذا كله إنساني. لما بنت صغيرة بيقضوا على التحقيق 6 على 6 و7 ساعات، يعني هي إنسانية يعني. لما البنت تيجي بدها تاكل يقول راح عليك الأكل وما أنت كنت بالتحقيق. أي إنسانية يعني؟ أنا بحكي فوق السنين. هذه سياسة إسرائيل للأسف اللي بيدعوا الإنسانية. سمعت بدها تحكي معنا. أنا أحكي عن بيت الشهيد مالي. قلت أحسن شيء بجيب صورة كانت معي، ويمكن أخبركم معظم القصة. معظم قصته لما أنتم بتشوفوا ليث، لما بتشوفوا ضحكته بتعرفوا القصة، بتعرفوا إنه ليث ولد عمره 15 سنة، كان مطموح كثير وأمل كثير وعم نخطط لكثير أشياء نعملها. كل العيلة بنخطط له، بنفكر شو بدنا نصير وإيش بدنا ندرس وإيش نتعلم. ولد ذكي مؤدب شاطر، ويوم بيوم كبرناه. يعني مش سهل الواحد يربي ابنه 15 سنة، لا كل جرب ايش يعني يوم بيوم تربي ابنك، تحمليه تروحي على الشغل، تاخديه من مكان لمكان لحين ما يصير 15 سنة. قبل 4 أشهر و10 أيام بالضبط لما حرقوا اليهود عائلة مناصرة دوابشة سوري، لما حرقوا عائلة دوابشة في الوقت اللي كل العالم كان يتفرج وساكتين، كل العالم كانت مش متأثر. ابني ليث حزن، ولد طفل حزن، اجا هو واصحابه صغار زيهم بالضبط زيهم، اخذوا حجارهم
والطريق شربوزة على فكرة، شربوزة حكولنا في المحل وهو نازل شرى حبة بوزة مش أكلها. وبالطريق راح على برج، هذا البرج محصن ضد الرصاص في بير زيت، بين بير زيت وعطارة، وهي أصلا فيش عليها حتى مستوطنات، بلدات عربية يعني. أخذ حجار راح على البرج، برج فيه جندي حاقد حقير. في الوقت اللي ابني كان هارب فيه رمى الحجار وهرب، طخوه برصاصة في ظهره برصاص محرم دولي، وحطم كل شيء ببطنه ما ضلش شيء، لا كبد لا بنكرياس. هو الرصاصة لو اجت عادية لكان ما قتلته لأنها اجت بس دمرته لأنها محرمة دوليا. فطخوا لي، وهداك اليوم طخوا فرحنا، وفرح عيلة كاملة، كل العيلة واخوانه وحزن. أنا يمكن لو قاعد أحكي لكم عن ليث وابني يمكن ضلنا للمغرب أحكي لكم شو نحت في ليث، كيف كل يوم سريره فاضي، شنطته محلها، أواعيه مش مدبوسة، كيف العيد بيجي ما في عيد، حتى إخوانه الفرح راح. وأنا بخجل أحكي عن ليث بالوقت اللي فيه كتير شهداء يعني صراحة، يعني بخجل أحكي لأني أنا متأكدة في ناس حكوا لي سمر إنه سهل يعني يمكن أنت عم تحس كل يوم بقتلوا، يعني ما إحنا زي الناس، بس كل يوم الحزن بصير، كل شهيد بيروح صرت أحس بحزن أكثر، لأني بعرف إنه مش رقم، مش 120 شهيد بشهر، لا، كل واحد عنده أم حزينة وإخوان يمكن ما بيناموا بالليل، مش عم بيقدروا يدرسوا، إخوانهم مش عم بيقدروا ياكلوا صح، لما بقعدوا على السفرة ما حتى الأكل بيفقد طعمه. كل شيء في الحياة بتغير لما العيلة تفقد ابنها، لأنه قوانين الحياة تغيرت، كل واحدة فينا بتتمنى ابنها يدفنها، ولا مرة في أم بتحب إنه هي تدفن ابنها، ولا أب طبعا ولا إخوان. كل المقاييس اختلفت، وكل يوم الحزن بزيد، كل يوم الحزن بزيد، كل ما بتشوفيهم بإجرام وبشكل لا إنساني عم بيقتلوا في هالأولاد الصغار، كله 15 ل 20 سنة، هدول أولاد مراهقين بحبوا الحرية، بحبوش اللي إحنا فيه، يعني هن بيثوروا على العيلة، بدهم شي يثوروا على الظلم، وهن بيقدروا ما يقتلوا. يعني كان فيهم ليث يطخوه بإجره، لا كان فيهم يطخوه بإجره وخلص، أو يعتقلوه يعني، أما يقتلوا قتل وخلص انتهى، يعني كأنه إحنا ما عم نتعب في أولادنا وما عم نحزن فيهم. والله يعين، يعني كل يوم القصص عم تتكرر، وكل يوم في ناس حزن أكبر، وإحنا والله يعني إنه بالكاد يعني قادرين نكمل يعني، وإن شاء الله الله بقدرنا. بس يعني شو بدي أحكي لكم لما أحكي عن ليث؟ لما أحكي عن ليث بحكي عن كل شهيد. خلاص هذا هو. شكرا بدون ألقاب لأحمد منى وسمر. وبدي أحكي عن قانون الإنسان الدولي وعن قانون الدولي لحقوق الإنسان. كنت بدي أذكر المواد الخاصة بقتل المدنيين. كنت بدي أحكي عن المواد الخاصة بحماية المدنيين والأطفال. كنت بدي أحكي لكم عن الوثائق اللي في الأمم المتحدة لحماية الأطفال. كنت بدي أروح لهذاك المربع اللي هو السجن. بس كمان بدي أقول لكم إنه عشرات القرارات اتخذت بالأمم المتحدة قبل ما يكون في أي وثائق وأي مواد بأي قوانين، ولهلا محدودة هذه القرارات. المساءلة والمحاسبة بالنهاية مش راح يكون في عدالة أظن على الأرض كلها إلا يتحاسب اللي أجرم. والمحاسبة هي جزء من العدالة الانتقادية، مساءلة ومحاسبة. الكلام كتير صغير بعد كل اللي سمعناه،
والقوانين اللي بنعرفها واللي كنا بدنا نحكي عنها والمطالبات بتصفي سخيفة جدا. أمام اللي سمعناه من أحمد ومن منى ومن سمر، وزي ما حكى الأخ أحمد صح، إنه اللي أنت بتحكي هو نموذج لكل الشعب. بدناش نروح كمان للمربع نقول إنه يقتلوا ويهدموا ويهدموا، مش راح يخلصوا عزيمتنا ونرجع نستذكر الأغاني الثورية اللي هذه بتعطينا عزيمة. لا، مش راح نعمل هذا كله أمام هذه الدموع. شكرا. لولاهم لولاهن ما كنا هون. الخطة احنا كلنا مش لازم نكون هون. لا جيتوا انتوا من الأمم المتحدة تشتغلوا، لأنه بيكونوا كل هذا صهاينة مليان. ما في حاجة. كان ما جيتوش تشوفونا ولا شفناكم ولا شفنا حدا ولا حدا شفنا. الخطة هي إفراغنا كلنا، أخذ الأرض كلها. والحرب الديموغرافية بتاخذ أشكال متعددة قاعدة. بس لولا هذا كله اللي إحنا اليوم سمعناه، إحنا مش موجودين على هذا الأرض. إحنا مدينين للأبد.